الا كنا باغيين نلعبوا ولكن بحذر باش اننا ما نتصيدوش، لا بغينا نقولوا باللغه ديال الكره، وما نصعبوش علينا الماتش اللي هما غيماركيو علينا، فانا كنظن الا كان مرابط واجد فكنفضل المرابط. علاش؟ لان نايل العيناوي كيدير le rôle بجوج، يقدر يرجع défensivement مزيان و offensivement كيمشي وكيبلونجي وكيمشي، بمعنى غنقدروا نربحوه في جوج ديال les phases. الا غادي نرجعوا باش اننا حنا ندافعوا ملي تكون الكره عند الكاميرون، راه عندنا جوج اللي هما مزيانين، deux sentinelles. الا حنا غادي نمشيو راه عندنا. ولكن هادشي اللي كتقول، راه شنو le rôle défensif ديال الخنوس وديال السيباري؟ لا، ولكن في هذا الماتش بزاف ديال الكرات خرجوهم لا تنزانيا، خرجوهم بسهوله بزاف ولعبوا الكره، واخا ما كانوش dangereux على المغرب، ولكن الطريقه باش خرجوا الكره كانت فيها بزاف. الا رجعنا حتى المالي كيفاش تماركا البيت، ما تنساش راه دقيقه ونص ومالي شاده الكره. حيت حنا رجعنا درنا bloc médian. رجعنا، وحتى الرجع اللي درنا ما درناهاش يعني منظمه، لا بغينا نقولوا باش، حيت كون كنا درناها منظمه ما غاديش يمشيو. خداوها ولعبوها من اللور ومشاو، عاودوا رجعوا وكيقلبوا ومشاو حتى خداو بينالتي. راه كان المرابط والعيناوي. ولكن المرابط ما كانش في le niveau ديالو، يعني ما كانش في المستوى اللي هو. فانا قلت الا كنا بالنسبه لوليد كيبان لي بان غادي يكونوا صعاب الكاميرون يعني في les transitions، وخصنا يعني نامنوا دفاعيا ونمشيو هجوميا نفاجئوهم. كنظن الا كان المرابط واجد moralement اكثر من physiquement، لان moralement السيد بهذه الانتقادات اللي تعطاتو بزاف حتى في les réseaux sociaux راه réagit بواحد الطريقه اللي كتبين بانه تاثر بهاد الانتقادات. فاذا كان moralement، physiquement واجد مزيان، كنظن انا بالنسبه لي غيفضل المرابط. الا كان هو باغي يمشي وتيق بانه هاد اللعابه راه قادرين au niveau défensif غيديروا ال bloc مزيان و offensivement غيمشيو يعطيو حلول، راه كنظن غادي تبقى بهاد التشكيله اللي ضغط على المنتخب الكاميرون. كنظن بان احسن وسيله للدفاع هي الهجوم. كنظن ديما. احسن وسيله، بريسي عليهم، خليهم يخرجوا بالكره، تبارك عليهم في الاول.